دابا هادي شهر باش حيدت انستغرام وتيك توك من التليفون ديالي، ودرت هاد الفيديو هادي باش نعاود لكم ليكسبيريونس ديالي وشنو هما الحوايج الزوينين بطبيعه الحال اللي تبدلوا فيا. نورمالمون كاين بزاف ديال الحوايج زوينين، ولكن باش الفيديو ما تجيش طويله غادي نركزوا غير على اكثر ثلاثه ديال الحوايج اللي انا شخصيا حسيت بهم بالفرق. حسيت فيهم بالفرق ولا حسيت بهم بالفرق واحده من جوج. اول حاجه واللي كيعانيو منها بزاف ديال الناس هما هذوك لي ميكرو كومباريزون، وهما دوك المقارنات الصغار اللي كيبقاو يدوروا لك في راسك نهار كامل، اللي كيخليوك تبقى تقول انا مازال ما درت والو في حياتي، انا باقي غير في بلاصتي، بنادم مازال غير في العشرينات ولا مليونير وانا مازال باقي في بلاصتي، باقي هو. وهذا الشيء بطبيعه الحال سببوا هذوك بزاف ديال الفيديوهات اللي كتبقى تكونسوميهم سواء في انستغرام ولا في تيك توك. واخا يقول لك راسك لا حكا انا راني ما كنت انفلونسر شو ديك الهضره، كون اكيد هاد الهضره ما منهاش. وحتى انا كنت كنقول نفس الهضره، كنت كنقول لا انا عارف شنو كندير، كلشي تحت السيطره، ولكن ما حسيت بالفرق حتى حيدته. تقريبا سيمانه من بعد ما حيدت هاد التيك توك وانستغرام الحمد لله وليت متصالح مع راسي، عارف راسي فين غادي، عارف راسي شنو بغيت، غادي بشويه عليا بالريتم ديالي بلي مويان ديالي. ثاني حاجه واللي حتى هي بالنسبه لي مهمه بزاف هي اني وليت كنحس براسي عندي بلوس ديسباس في العقل ديالي بدماغي. عرفتي داك الاحساس ديال فاش كتبغي تفكر في شي حاجه ولكن كتحس براسك ما عندكش ليسباس بدماغك باش انك ديفلوبيها وتمشي فيها بعيد، حيت في نفس الوقت اللي انت باغي تفكر في ديك الحاجه كاينين بزاف ديال الافكار اخرين اللي حتى هما كتفكر فيهم في نفس الوقت. وهذا الشيء ما كيخليكش تفكر في داك الشيء اللي بغيتي انت. دوك الافكار اللي بغيتي انت تفكر فيهم ما كتلقاش ليهم بلاصه حيت تو سامبلومون دماغك فيه سهان مزاح. عرفتي داك الاحساس ديال فاش كتكون ساهي كتفكر غير كتفكر، وكيجي شي واحد كيقول لك فاش كتفكر وما كتعرفش تجاوبو، انت ما كتعرفش راسك باش كتفكر. هذا هو الاحساس اللي كندوي عليه. وهذا الشيء السبب ديالو باين، هما هذوك التصاور والفيديوهات اللي كتبقى تكونسوميهم نهار كامل هما اللي كيعطيوك بزاف ديال الافكار وبزاف ديال المواضيع اللي كتبقى تفكر فيهم وكيبقاو يعمروا لك دماغك وكيخليوك ما كتبقاش تقدر تكونسونطرا ولا تفكر غير على حاجه واحده. الحمد لله كنحس راسي هذا المشكل ما بقاش عندي، حيت بصح كنت كنعاني منه. وهادشي علاش فريمون من بين الحوايج الكبار اللي لاحظتهم وليت كنحس براسي عندي بلوس ديسباس بدماغي، وليت كنقدر نفكر بوضوح، كتبان لي الفكره كنقدر نديفلوبيها. والمهم هو انني كنفكر في داك الشيء اللي بغيت انا الوقت اللي بغيت انا، ما بقاش داك الزحام ودوك الافكار عشوائيه في دماغي وغير ساهي. ثالث حاجه واللي حتى هي بالنسبه لي مهمه بزاف وهي النعاس. الحمد لله دابا وليت كنعس مزيان حيت ما بقاش عندي شي حاجه اللي كتلهيني، وليت كنجي كنحط راسي كنعس، ما بقاش ديك اللعبه ديال حكا تسنى نكمل هاد الريل عاد نعس حتى كتلقى راسك دوزتي ساعه وكتولي كتشوف التليفون حسب شحال من ساعه باقي غتنعسها وما عادش غتفيق. بالعكس وليت كنعس بكري وكنفيق بكري وشابع ناس، وهذا الشيء كيخليني الحمد لله كندوز النهار مزيان وكندير بزاف ديال الحوايج في النهار وكيقدمني النهار، ودماغي حتى هو كيكون مرتاح، ما كنبقاش غير باغي غير الناس نهار كامل ضارني راسي. المهم دوك الاحاسيس كامله راك عارفها. فوالا هذه كانت ليكسبيريونس ديالي انا مع 30 يوم بلا انستغرام وبلا تيك توك. كنتمنى انها تكون انسبيراتك ولا فاتك شي حاجه ولا عطاتك شي فكره. دابا انا عاد رجعتهم ولكن ماشي لنفس الهدف، هذه المره ما بغيتش نبقى غير كونسوماتور، بالعكس بغيت نحاول ندير منهم شي حاجه وندير بهم شي حاجه. ولكن بحكم الاكسبيريونس الا شفت راسي انني هما اللي ولاو كيكونتروليوني ماشي انا، راه غادي نعاود نحيد كلشي وندير لكم عاوتاني فيديو اخرى شهرين بلا شهرين بلا لي ريزو سوسيو. فوالا هذا ما كان. كنتمنى ان الفيديو تكون عجبتكم، الموضوع يكون عجبكم. تلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.